السلام عليكم. دونك عندنا مجموعة ديال التمارين ديال استعداد الامتحان الوطني. دونك عندنا الاكزرسيس الاول عندنا هو المتتاليات، والاكزرسيس الثاني المتتاليات، والاكزرسيس الثالث عندنا الاعداد العقدية، والاكزرسيس الرابع عندنا المتتاليات، والخامس الاعداد العقدية. غادي نصحو التمارين بالتمرين ان شاء الله، وبشويه بشويه حتى نفهمو ان شاء الله ونستعدو مزيان للامتحان ديالنا. دونك عندنا الاكزرسيس الاول تيقول لنا ان المتتاليه ان زائد واحد. دونك الاكزرسيس الاول عندنا المتتاليه ان زائد واحد، ان زائد واحد تساوي واحد على جوج ان زائد سبعة، وعندنا زيرو تتساوي 13. دونك الف أول واحد بين بالترجع أن ان صغر من 14 لكل ان من ان. دونك عندنا ان خصنا نبينوها صغر من 14 لكل ان من ان. دونك عندنا ان كبيرة، شنو تنديرو؟ تناخدو ان تتساوي زيرو. دونك من أجل ان تتساوي زيرو لدينا زيرو تتساوي 13، دونك هي صغر من 14. إذا صحيحة من أجل ان تساوي صفر. دونك نفترض أن ان صغر من 14 لنبين أن ان زائد واحد صغر من 14. إذا خصنا نحسبو ان زائد واحد ناقص 14 وخصها تخرج لنا صغر من صفر. دونك خصنا نمشيو نحسبو. دونك عندنا ان زائد واحد ناقص 14، دونك تتساوي ليا ان زائد واحد هي واحد على جوج ان زائد سبعة ناقص 14. دونك واحد على جوج ان ناقص سبعة، دونك هي ان على جوج ناقص سبعة. إلا وحدنا المقام دونك هي ان ناقص 14 على جوج. دونك لدينا حسب الافتراض أن ان صغر من 14، إذا ان الحولنا هادي لهادشي ناقص 14 صغر من الصفر. إذا هادي صغر من الصفر ودرجة جوج هي أكبر من الصفر، دونك السالب على الموجب هو سالب. إذا ان زائد واحد ناقص 14 خرجت لنا صغر من الصفر. إذا ان زائد واحد صغر من 14، إذا ان صغر من 14. دونك هذا هو السؤال الأول. السؤال الثاني قالك عطينا فان تتساوي 14 ناقص ان، وقالك السؤال الأول ألف بين أن فان هندسية أساسها واحد على جوج، ثم أكتب فان بدلالة ان. سهل. دونك الخاصية شنو تجيب ليا؟ الخاصية أن فان إمتى تكون هندسية؟ إلا حسبنا فان زائد واحد على فان وخرج لينا واحد العدد، هاد العدد دابا خصو يخرج لينا واحد على جوج. دونك خصنا نحسبو فان زائد واحد على فان. دونك عندنا شنو هي فان؟ هي 14 ناقص ان. إذا بغينا فان زائد واحد، هنا كانت ان هنا ان، بغينا ان زائد واحد دير هنا ان زائد واحد، حتى هنا غدير ان زائد واحد. دونك هي 14 ناقص ان زائد واحد على فان. اش خليها هي هادي فان هي 14 ناقص ان. دونك لتحت ما تقيسوش، الفوق اللي عندنا مشكل غادي نعوضو. دونك تتساوي 14 ناقص ان زائد واحد هي ناقص واحد على جوج، رد البعض ناقص تدخل عليهم بجوج ان زائد سبعة على 14 ناقص ان. دونك هي 14 ناقص واحد على جوج ان، دخلت على الناقص وتعاد دخل على الناقص، ناقص سبعة على 14 ناقص ان. دونك 14 ناقص سبعة هي سبعة، ناقص واحد على جوج ان على 14 ناقص ان. دونك
دونك نوحد المقام هي 14 ناقص يو ان على جوج على 14 ناقص يو ان. دونك تساوي ليا هي 14 ناقص يو ان على جوج مضروبة في واحد على 14 ناقص يو ان. تمشي لينا هذا مع هذا تبقى لينا هي واحد على جوج وهذه هي الكي. إذا نقولو أن الف ان هندسية أساسها كي تساوي واحد على جوج. دونك ثم قالك السؤال ثم اكتب في ان بدلالة ان. دونك شنو غادي ندير، شنو الخاصية تقولك فاش تكون في ان هندسية بدلالة الخاصية شنو تتقولك بدلالة ان. في ان هندسية بدلالة ان شنو تنديرو في ان شنو تساوي ليا هي في بي مضروبة في الكيو أس ان ناقص بي. وبما أن الان تتساوي زيرو دونك البي تتساوي زيرو دونك شنو غادي تولي في ان هي في زيرو مضروبة في الكيو أس ان ناقص زيرو. في زيرو غنعوضو فيما كانت الان بزيرو في ديك في ان شنو تتساوي 14 ناقص يو ان. الا بغينا في زيرو غتكون يو زيرو هنايا دونك هي 14 ناقص يو زيرو هي 13 دونك في زيرو هي واحد. إذا في ان شنو تساوي لنا هي واحد حيت في زيرو غنعوضوه بواحد دونك مضروبة في الكل اللي هي واحد على جوج أس ان. إذا في ان شنو تساوي لي هي واحد على جوج أس ان. صافي دونك خرجنا بدلالة ان. دابا شنو غادي يقول لنا ثم استنتج ان يو ان تساوي 14 ناقص واحد على جوج أس ان. ساهلة هادي. اليو ان ما تنعرفهاش واش هي هندسية ولا حسابية. شنو تندير تمشيو لدينا في ان شنو تتساوي في المعطيات هي 14 ناقص اليو ان. غنخرجها هنايا نخرج اليو ان دوزها لهنا وهادي دوزها لهنا. إذا يو ان تساوي 14 ناقص الفي ان. هاد الفي ان غنعوضها بدلالة ان اللي لقينا دونك اليو ان شنو تساوي 14 ناقص الفي ان شنو كانت عندنا هي واحد على جوج أس ان. دونك هي اليو ان. ثم احسب النهاية ديال يو ان. نهاية يو ان شنو عندنا يو ان هي 14 ناقص واحد على جوج أس ان. إذا النهاية ديال يو ان تتساوي هي نهاية ديال 14 ناقص واحد على جوج أس ان. دونك كي غنديرو نحسبو هاد النهاية ساهل. عندنا تيقولك إلا كانت الكيو محصورة ما بين ناقص واحد و واحد إذا النهاية ديال كيو أس ان هي زيرو. إذا شنو عندنا واحد على جوج هي محصورة ما بين ناقص واحد و واحد إذا النهاية ديال واحد على جوج أس ان هي زيرو. دونك إلا كانت النهاية ديال واحد على جوج أس ان هي زيرو غتبقى النهاية ديال يو ان شنو غتساوي لك هي 14. دونك انت خرجتي النهاية ديال يو ان. السؤال ج حدد أصغر قيمة للعدد الصحيح الطبيعي n التي يكون من أجلها n يو ان صغر من 13.99. دونك شنو غادي ندير دونك عندنا يو ان قالك يو ان كبر من 13.99. دونك يو ان كبر من 13.99. شنو غادي ندير غنعوض اليو ان اللي لقيت هي 14 ناقص واحد على جوج أس ان كبر من 13.99. دونك شنو غندير نحول هاد الأشياء تولي ناقص واحد على جوج أس ان هي كبر من 13.99 ناقص 14. دونك ناقص واحد على جوج أس ان هي كبر من ناقص 13 نحسبوها 13.99 ناقص 14 هي
ناقص 0.01. دونك شنو غادي ندير؟ نضرب في الناقص. دونك الا ضربنا في الناقص غادي تقلب الاشاره. دونك شنو غادي تولي؟ 1/2 أس n هي أصغر من 0.01. دونك الا بغينا نجبدو هاد الان شنو خاصني ندير؟ ندخل الان، حيت هو اللي تيهبط ليا الاس. دونك صغر من الان ديال 0.01. دونك شنو الكسر؟ الان ديال ا سور بي هي الان ديال ا موان الان ديال بي. دونك قبل خصنا نهبطو، حيت الان ديال ا اس ان هي ان الان دو ا. دونك خاصية النهائي ديال الان، دونك غنهبطو الان. دونك الان ديال 1 سور 2 صغر من الان ديال 0.01. دونك هي الان هي الان ديال 1 ناقص الان ديال 2 صغر من الان ديال 0.01. الان ديال 0 هو الان ديال 1 هي 0. دونك ناقص الان ديال 2 صغر من الان ديال 0.01. دونك ناقص الان صغر من الان ديال 0.01 قسمة الان ديال 2. دونك الان هي اكبر، نضربو في الناقص، هي ناقص الان ديال 0.01 على الان ديال 2. دونك نحسبوها. دونك الان ديال 0.01 قسمة الان ديال 2 هي ناقص. دونك الان كبر ناقص القاعدة، الناقص اللي خرجت لينا ناقص 0.64. دونك الناقص في الناقص هي الان كبر من 6.64. دونك شنو هو العدد الصحيح الطبيعي اللي كبر من 6.64؟ هو الان تتساوي 7. اذا حنا خرجنا الان. دونك هذا هو الاكسرسيس الاول، نتمنى انه يكون واضح ومفهوم. الاكسرسيس الثاني ديال المتتاليات حتى هو. دونك شنو تيقول لك؟ تيقول لك ان اليو زيرو اليو ان زائد 1 تتساوي 3 زائد اليو ان على 5 ناقص اليو ان، واليو زيرو هي 2. دونك الف قالك تحقق من ان يو ان زائد 1 ناقص 3 تتساوي. غنمشيو نحسبها هذه. يو ان زائد 1 ناقص 3 تتساوي، عندنا يو ان زائد 1 هي 3 زائد اليو ان على 5 ناقص اليو ان. دونك ناقص 3 نوحدو المقام هي 3 زائد اليو ان ناقص 3 5 ناقص اليو ان على 5 ناقص اليو ان. دونك هي 3 زائد اليو ان ناقص 15 زائد 3 يو ان على 5 ناقص يو ان. دونك يو ان زائد 3 يو ان هي 4 يو ان، و15 هي ناقص 12 على 5 ناقص يو ان. دونك الفوق غنخليوه ولا نعملو ب4. دونك 4 عامل يو ان ناقص 3، ولتحت هاد 5 نقسموها حتى هو. دونك 2 زائد 3 ناقص اليو ان. دونك حنا وصلنا ليها. دونك ثم بين بالترجع ان يو ان صغر من 3. دونك شنو غنديرو؟ من اجل بحال قبيله، من اجل ان تتساوي 0 لدينا يو ان صغر من 3، او لا يو زيرو، فوالا يو زيرو تتساوي 2 هي صغر من 3. دونك صحيحة من اجل ان تتساوي 0. نفترض ان يو ان صغر من 3 لنبين ان يو ان زائد 1 صغر من 3. دونك شنو خصنا نحسبو؟ خصنا نحسبو يو ان زائد 1 ناقص 3 وخصها تكون صغر من 0. دونك ديجا حاسبين
يو ان زائد واحد ناقص ثلاثة، ولقيناها هي ثلاثة ولا ربعة عامل يو ان ناقص ثلاثة على جوج زائد ثلاثة ناقص يو ان. دونك هنا غادي غير نأثرو الفوق والتحت. دونك ديجا عندنا حسب الافتراض، دونك حسب الافتراض لدينا يو ان صغر من ثلاثة، إذا يو ان ناقص ثلاثة هي صغر من صفر. دونك الفوق صغر من الصفر إلا ضربناه في ربعة غادي يعطينا صغر من الصفر، والتحت ديجا خصنا نأثرو. دونك عندنا يو ان صغر من ثلاثة، دونك ناقص يو ان كبر من ناقص ثلاثة. إلا حولنا ناقص ثلاثة للجهة الأخرى شنو غادي تعطينا؟ ثلاثة ناقص يو ان كبر من الصفر. شي حاجة كبر من الصفر زدنا على شي حاجة موجبة غتبقى كبر من الصفر، إذا السالب على الموجب هو سالب. إذا يو ان زائد واحد ناقص ثلاثة خرجت لنا صغر من الصفر، وبالتالي يو ان صغر من ثلاثة. دونك السؤال الأول. الجزء الثاني عطاونا الف ان هي يو ان ناقص واحد على ثلاثة ناقص يو ان، وقالك بين أن في ان متتالية هندسية أساسها واحد على جوج، ثم استنتج أن في ان تساوي واحد على جوج أس ان. بين أن يو ان هي واحد زائد ثلاثة في ان لها واحد زائد في ان، ثم اكتب في يو ان بدلالة ان، وحدد النهاية ديال يو ان. دونك كنبداو الجزء الثاني. دونك السؤال الثاني، دونك عندنا الفي ان تساوي يو ان ناقص واحد على ثلاثة ناقص يو ان. دونك ألف قالك بين أن في ان متتالية هندسية أساسها واحد على جوج، دونك خصنا نحسبو في ان زائد واحد على في ان. دونك تساوي يو ان زائد واحد ناقص واحد على ثلاثة ناقص يو ان زائد واحد على الفي ان هي يو ان ناقص واحد على ثلاثة ناقص يو ان. دونك شنو تتساوي؟ يو ان زائد واحد نعوضوها بثلاثة زائد يو ان على خمسة ناقص يو ان ناقص واحد على ثلاثة ناقص ثلاثة زائد يو ان على خمسة ناقص يو ان. عاد قسمة يو ان ناقص واحد على ثلاثة ناقص يو ان. دونك تساوي، تجي شوية طويلة في المقام ماشي مشكل. دونك نوحدو المقام تعطينا ثلاثة زائد يو ان ناقص خمسة ناقص زائد خمسة ناقص خمسة زائد يو ان على خمسة ناقص يو ان. عاد قسمة ديال خمسطاش ناقص ثلاثة يو ان ناقص ثلاثة ناقص يو ان عاد على خمسة ناقص يو ان. عاد كلشي على يو ان ناقص واحد على ثلاثة ناقص يو ان. دونك هادي تمشي مع هادي، الفوق كتبقى دو يو ان ناقص دو على هادي. دونك هنايا ناقص ربعة يو ان ناقص ربعة يو ان، وهنايا زائد 12 عاد على يو ان ناقص واحد على ثلاثة ناقص يو ان. دونك شنو غتساوي ليا؟ تساوي لي هي دو يو ان ناقص دو على ناقص ربعة يو ان زائد 12 مضروبة في المقلوب. دونك ثلاثة ناقص يو ان على يو ان ناقص واحد. دونك شنو غنديرو هنا؟ نعملو دو يو ان ناقص واحد على هنا نعملو بناقص أولا بربعة غتعطينا هي تخوا موان يو ان مضروبة في تخوا موان يو ان على يو ان موان زان. دونك هادي تمشي مع هادي وهادي تمشي مع هادي، غتبقى ليا دو سوغ كاتر اللي هي ان سوغ دو. دونك في ان هندسية أساسها تساوي ان سوغ دو.
دونك يقول لك السؤال من بعد ثم استنتج في ان تساوي 1/2 أس ان. دونك سهلة، الخاصية تقول لك أن إلا كانت في ان هندسية وبغيتيها بدلالة ان، هي في ان تساوي في بي مضروبة في الكيو أس ان ناقص بي. وهنايا حيت بدينا بزيرو دونك باغ نعوضو بزيرو غتعطينا في ان تساوي في زيرو مضروبة في الكيو أس ان ناقص زيرو. دونك في زيرو نمشي نحسبها، عندنا الان في ان تساوي يو ان ناقص واحد على 3 ناقص يو ان. دونك هنا نعوضو بزيرو زيرو زيرو، دونك غتعطيني يو زيرو ناقص واحد على 3 ناقص يو زيرو. يو زيرو هي جوج ناقص واحد على 3 ناقص واحد هي جوج على جوج هي واحد. فوالا هي واحد على جوج. لا شي حاجة، دونك 3 هنايا يو زيرو عوضناها ب2 ناقص واحد على 3 ناقص دو. دونك هنايا تعطينا هي واحد على واحد هي دو. فوالا دونك في ان تساوي لنا هي ان مضروبة في ان سور دو أس ان اللي هي ان سور دو أس ان. داكشي اللي مطلوب منا. دونك يقول لك بين أن اليو ان تساوي واحد زائد 3 في ان على واحد زائد في ان، ثم اكتب يو ان بدلالة ان، وهاد جي محدد النهاية. دونك لدينا حيت يو ان متنعرفهاش واش هندسية ولا حسابية، دونك لدينا نجبدوها من في ان تساوي يو ان ناقص واحد سوغ 3 موان يو ان. دونك غنديرو جداء الطرفين جداء الوسطين، هذا فهذا. دونك في ان 3 ناقص يو ان تساوي يو ان ناقص الواحد. دونك هي 3 في ان ناقص في ان مضروبة في اليو ان تساوي اليو ان ناقص واحد. دونك نحول اليو ان بوحدهم والفي ان نحولها للجهة الآخر. دونك كتعطينا ناقص الفي ان مضروبة في اليو ان ناقص اليو ان، حولت هاد لهادشي حول هاد لهادشي ناقص واحد ناقص 3 في ان. دونك نعمل بيو ان عامل ناقص في ان ناقص واحد تساوي ناقص واحد ناقص 3 في ان. دونك إلا بغينا اليو ان تساوي ناقص واحد ناقص 3 في ان قسمة ناقص في ان ناقص واحد، نضربو كلشي في الناقص. دونك يو ان غتساوي ليا يو ان هي 3 واحد زائد 3 في ان على واحد زائد في ان. دونك فوالا هادشي اللي مطلوب منا اصلا. دونك بين ان هي اللي لقيناها. دونك السؤال اللي من بعد ثم اكتب يو ان بدالة ان. دونك اللي لقيناها بدالة في ان نشدو غير هاد في ان وغنعوضوها بواحد على جوج أس ان، وكتولي ليا اليو ان هي واحد زائد 3 في واحد على جوج أس ان على واحد زائد واحد على جوج أس ان. عوضت في ان عوضتها بواحد على جوج أس ان. دونك هادي هي يو ان بدالة ان. النهاية جي حدد النهاية. دونك النهاية ديال يو ان هي النهاية ديال واحد زائد 3 أس واحد على جوج أس ان على واحد زائد واحد على جوج أس ان. بحال قبيلة واحد على جوج محصورة ما بين ناقص واحد لواحد، دونك النهاية ديالها زيرو، وهادي نهاية زيرو ديالها زيرو. دونك واحد على واحد النهاية ديال يو ان هي واحد. دونك هذا هو ليكزارسيس الأول وليكزارسيس الثاني. ويبقى لينا ليكزارسيس الثالث هو الأعداد العقدية، ويبقاو لينا الكاتخ والسانك. الكاتخ هو المتتاليات والسانك أعداد العقدية. دونك دابا غادي ندوزو ليكزارسيس كاتخ بعدا نساليو المتتاليات، وعاد ندوزو ليكزارسيس 3 و 5. دونك ليكزارسيس كاتخ عطاونا المتتاليات. ليكزارسيس كاتخ في المتتاليات عطينا اليو زيرو تساوي زيرو، وعطينا اليو ان زائد واحد تساوي 25 على 10 ناقص يو ان. دونك تحقق من أن 5 ناقص يو ان زائد واحد، دونك خصنا نحسبوها 5 نخليوها، يو ان زائد واحد هي 25 على 10 ناقص اليو ان.
دونك غادي نوحدو المقام. دونك 5 10 ناقص يو ان ناقص 25 على 10 ناقص يو ان. دونك 10 دونك 50 ناقص 5 يو ان ناقص 25 على 10 ناقص يو ان. دونك 50 ناقص 25 هي 25 ناقص 5 يو ان على 10 ناقص يو ان. دونك الفوق نعملو ب5 غتبقى لينا هنا 5 ناقص يو ان على 10 هي 5 زائد 5 ناقص يو ان. دونك هي اللي قالك بين. دونك وتم بين بالترجع أن 5 ناقص يو ان هي أكبر من الصفر. دونك يكفي أننا نبينوها بالترجع. دونك يكفي أننا نقولو من أجل ان تساوي 0 لدينا يو ان لدينا 5 ناقص يو 0 شحال تتساوي 5 ناقص 0 هي 5 هي أكبر من الصفر. دونك صحيحة من أجل ان تساوي 0. دونك نفترض أن 5 ناقص يو ان زائد 1 5 ناقص يو ان أكبر من الصفر. لنبين أن 5 ناقص يو ان زائد 1 أكبر من الصفر. إذا 5 ناقص يو ان زائد 1 درجة حسبناها هي 5 عامل 5 ناقص يو ان على 5 زائد 5 ناقص يو ان. دونك عندنا حسب الافتراض لدينا 5 ناقص يو ان هي أكبر من الصفر. دونك هذا موجب. إلا ضربنا في 5 دونك موجب 5 عامل 5 ناقص يو ان غتبقى أكبر من الصفر. ولتحت 5 ناقص يو ان أكبر من الصفر. إلا زدنا عليها 5 ناقص يو ان إلا زدنا عليها تبقى أكبر من الصفر. إذا الموجب على الموجب يعطينا أن 5 ناقص يو ان زائد 1 أكبر من الصفر. وبالتالي 5 ناقص يو ان أكبر من الصفر. دونك هذا السؤال الأول. السؤال الثاني عطاونا في ان تساوي في ان هي 5 ناقص على 5 ناقص يو ان. دونك ألف قالك بين أن في ان زائد 1 تساوي. دونك في ان زائد 1 تساوي 5 على 5 ناقص يو ان زائد 1. دونك هي 5 على 5 ناقص اليو ان زائد 1 هي 25 على 10 ناقص اليو ان. دونك غنحسبها هي 5 على نوحدو المقام. دونك هي 5 عامل 10 ناقص يو ان. دونك ديجا حاسبينها ولكن ماشي مشكل نعاودو. دونك 10 ناقص يو ان. دونك غادي تعطينا هي 5 على 50 ناقص 5 يو ان ناقص 25 على 10 ناقص يو ان. دونك هادا نقلبها الفوق تعطينا هي 5 عامل 10 ناقص يو ان على 25 ناقص 5 يو ان. دونك هما بغاو دونك غنعملو 5 لتحت. دونك 5 عامل 10 ناقص اليو ان على 5 عامل 5 ناقص يو ان. دونك نختزلو ب5 تعطينا هي 10 ناقص يو ان على 5 ناقص اليو ان. دونك هادشي اللي مطلوب منا. دونك ثم تحقق من أن ثم تحقق من أن في ان زائد 1 ناقص في ان تساوي 1. دونك نمشيو نحسبو في ان زائد 1 في ان زائد 1 ناقص في ان. دونك في ان زائد 1 خرجت لينا هي 10 ناقص دونك هي 10 ناقص يو ان على 5 ناقص يو ان ناقص في ان تاجا هي 5 على 5 ناقص يو ان. دونك لتحت موحد المقام. دونك 5 ناقص يو ان والفوق هي 10 ناقص يو ان ناقص 5. دونك هي 10 ناقص 5 هي 5 ناقص يو ان على 5 ناقص يو ان. دونك هي 1. برافو. دونك بين أن يو ان تساوي ان. دونك شنو معنيتها في ان شنو معنيتها إلا حسبنا في ان زائد 1 ناقص في ان وخرجت لينا 1. دونك هادي معنيتها أن في ان
متتالية حسابية أساسها هو R تساوي 1.